الدسكيونا ندرارس مازيغت تمدين تاداتي وإساسة وسقاسنا 1471 ميلادية سفوسنا علي بن راشد نسقى غدادا ياتغ تمدينينيتي والسنين استمليتاني درارنا. ماذا يمكن لي أن أقول عن مدينة أندلسية في طبعها وأصلها ومدرسة وزاوية صوفية؟ مدينة شفشاون جوهرة الجبال في شمال المغرب، بلدة الفضلاء والصلحاء والأخيار والعابدين والراكعين والساجدين. عرفت بمولاي علي بن راشد المجاهد الكبير، وأنجبت السيدة الحرة المرأة المتصوفة العابدة التي حكمت تطوان 18 سنة. إذا سرت في شوارعها وتجولت في أزقتها ودروبها ستذكر الله. يا الشاوان يا نوارا يا حبيبة لمدينة تقبورت شفشاونا أرد صدهاري وفقال مزروية خطير لمدينة هذا سلو انتك غوغنسن تزنقنس يغوسنا اللي سفوغنا الشارع خطير اللي لا نغتو الزنت لمدينة دود غارنسن تسقزوت اللي استيوسانا مولاي علي بن راشد والسيدة الحرة وراضي المليك. تيقوم لمدينة نشفشاوناتي وبناناس يتغرس بهرفو الكينة اللي خصمنا قرلونا جنجارية اللون ومليلة ما يدا يجانات وكتا نميدنا اللي سورينينا غتزوري كلانا أدرش منا توكتانتي الوحينة اللي سبيانا وفولكي لمدينة هذا لغارة بروحنا نفديك والله علينا شاهد. هي شفشاون ديالنا اللي خلقت فيها انا من قدم كذا. عندي هوايه في الرسم فهمتي، مش كي كنت صغير، ولكن هذه تقريبا واحد 13 عام من عام 2000 بديت نرسم المواضيع ديال اللوحات. الاغلبيه كنمشي ندروبها وكنصورهم كمرحله اولى، خرجت التصاور وكنجي للمحل ديالي وكنبدا نعاون نرسم فهمتي. واذا كان شي جزئيه شي حاجه كان بعض المرات كنضيف شي حاجه، بعض المرات كنقص شي حاجه. أدغار قبور لمدينة شفشاونة اللي رسرستشكاني نوطم قرني ملينا إيقات سيسا نوطا الحمامة أسيساد اللي لانفتي غزين 3000 متر سوت الناس توكتان تحونان تسببت خمك اللي انتفاق نسنس تمزقيدا مقورنا لمدينة اللي تياو بناس وفوس سيدي محمد العالمي غسوق سنة 1471 ميلادية. تمزقيدايات كتنين أرقيدا قراني محضرن الدروس الدين درس كان قيس أولى الحلقات الذكرى خمك اللي تيوسانا ولا سنبين برنسا ختارة دثوريا ساير شمنا اللي لانا تمن المحراب. تيغرمت نغد القصبة تقيات زغت ميتارة تقبورين لمدينة نشفشاونة اللي ارتينين المؤرخين مسكتين تقاثا كان عسكري اغتزين مولاي علي بن راشد وغوكن سنسا إلا ينودغارن تسقزوت اللي غنتفاقيس توكتن وناو انت الدقينة. غتسقيا ضنينا انتي غرمت أغيلا وسلاي نغد المتحف الإثنوغرافي اللي تيوبنا غتي كيران تسوت نغد القرن 17 ميلادية اللي خصن كيزة توكتني بردان اللي كتنين لساني مزدغني قبور لمدينة شفشاونة ديما السنيا ضنيلة اللي كتنين رس خدمنا غلوق تادا. ونادي كانت غرمت خصت يزرع بني قنص قبوره ما يدا يشاند غراد أي طفية ودورة خطر غبرز نفراد تسرتيت اغتزين علي بن راشد. زمان حي الصبانين أغيل المنبع عن راس الماء اللي رس خدمنا وما ننسى يمزدغنا نشفشاونا أغتي السية التيرزان غد تفلحت اتغاوسي وين يضنينا أدغرادة أرقيس تفين شلالات نوامان بردنينا
دي السنة ديال الإقبال مقرن نيما لينا غوغنس نتمازرت النخا ولا غبر نسا. كيلومتر في تقوق تسقان أقشور في مدينة نشفشاون تسقياد اللي دفرني المنتزه نمور انت لا سمطان أرقيسي تفاهو فقانا مان تسقزوت دوادو يزدقنا درس ستشكان توكتن ميتنا غمنا ونتسقوين نتمازرت نخا أفادا دغلينا سيدرارني يتسونين اللي ستيوسانا تسقياد ددكينا الشلالات ننسى مقرنينا. كوني غيلاد لا غنية والإنسان نقشور يون وانسان كان متميز أرقيس تشكان الزوار تقريبا 1500 زائر يعني السيمانة أرقيس تشكان طنجة تطوان غرباط الدار البيضاء التشكان شكو ينوانسا كان متميز الطبيعة الأشجار ناقيسيلان الحيوان ناقيسيلان يعني الوحيش كان متميز البلاصة المنتزه لاقيس 117 صنف لان ديس الزواحف 30 صنف اللي نقيس اللي بخان ومان نقيس 180 صنف. غوغاراس اللي سلكمنا يسيسن وطل حمامة غلانت تيحونا يسببنا اللي فسرنا سلعتنسنا زوندا دخسن غججبنا بلدي التمسوغين يضنينا دي هدومنا يقبرنا زوندا تجلوبا يرقزنا دي الحايكة اللي كتنينا رسانتا تمغارينا غسقوسنا اللي زرينا. تمسوغين يضنينا زوندي بردان يقبرنا نيرقزنا تغوسوين يضنينا اني دقية دي دوكانا نيرقزنا ولا وينتم غارينا. حنا جينا من كازان والدراري صحابي طلعنا للحسيمه، من الحسيمه دزنا لمدينه الشاون، شفنا المدينه شفنا الناس ديالها شفنا المعامله ديالهم كي دايره الكليمه تما، ومن تما جينا لهنايا الاقشور ندوزو هذا النهار هذا نشوفوا الجبال والطبيعه والهواء وهاد الماء اللي كاين هنايا ونجيو نضربوا شي طاجين هنايا. La première fois que je visite la région de Chefchaouen, c'est vraiment une région féerique et surtout il ne faut pas oublier de faire une visite à la région de Akchor. C'est conseillé pour tous les Marocains. C'est un lieu d'attraction d'une très grande importance. جيت من مدينة صفرو وجيت خصيصا لمدينة شفشاون، والصراحة هي مدينة جد سياحية وممتازة بزاف، ولكن الواحد إلا جا ليها ما يمكنش ما يجيش لهاد المنطقة هذه، منطقة جبلية بامتياز، منطقة سياحية اللي كيبغي يعرف السياحة الجبلية، ومنطقة أقشور وواخا الطرق شوية واعرة ولكن كتوصل للشلالات الصراحة جد خلابة يمكن لا تنسيك في أي حاجة. يا صدق إذا دخلت مدينة شفشاون زيد مدينة صفرو صراحة تعجبني بزاف، ومن نوري السن مدينة شفشاون غادي دو ديالنا الشلالات الجبال العريض واسكر. اليوم إن شاء الله نقدم لكم واحد الوصفة ديال الحمام في مدينة الشاون. كاين عندنا الكفتة، كاين عندنا البصلة، كاين عندنا الفيرميسيل باش غنعمروا الحمام، كاين الزعفران، كاين الابزار، كاين سكنجبير، كاين الخرقوم، كاين راس الحانوت، كاين الملحه، كاين الثوم، السيترون هو الحامض والربيع، كاين القزبور ومعدنوس. اول حاجه كنعرضوا على الطاجين، الدوزيام فور الزيت البلديه، كنديروا شويه ديال الزيت البلديه وشي شويه ديال الروميه، كنديروا البصله
طيب بيستو رارول كنديرها هي نديرها بحال هكا ما سلقنا ديال المسيل كنزيدوها بحال هكا ديال الابزار شويه ديال السكنجبير شويه ديال القرفه شي شويه ماشي بزاف كفتة ديال المسيل والعطريه كنعمرها مزيان حمام كنحطوه بحال هكا تقريبا شي ساعه الا ربع كيكون طايب حيت كما كتعرفوا الحمام دغيا كيطيب. غوغل سنة المجمع عن صناعة تقبورة نشفشاون خدمني حريفين يقبورنا في توكتان تيوريوين صناعة تقبورة زون صناعة نيلما حريفين اللي لانين غود غرادة أرسعدان إذو كان الاستيوسان لندين تنشفشاون ونرقزنا دوين تمغارين. ما شرط غمس صناعة الزرباية صناعة اللي كله تيوسن غشفشاونا يمسورين قبورنا اللي شقنا الصناعة هذا أرس خدمنا يت الآلة اللي مسمى الدرازة أفادت سعدنا تزرباية التزازرة التوكتا نوانا وتجلوبة. عباد الله السيدة حاملة وانت حسد عليها والله تعشو مالك في الحبسة يا وحدي هنا بيتها هذه مراتي وانا حر فيها انت ماشي بحالك والله العظيم كون ما تقيت فيك وجه الله ما خطفنيش انا جيت برجلي وعلى خاطري الفلطة ديالي انا تتسحر مع الدايس الصغار كيسمح فاطر مرحبا لاله منى انا ما جاياش نطايف حطلق البنت ويدك فوق راسك هو انت السبب في هذا الشيء مدينة شفشاون بالنسبة إلي هي المكان اللي طبعا زادت في سنة 1978 والأصل ديالي من الشاون الأجداد ديالي من المنطقة ومدينة اللي كنعتز بها بزاف في المسار ديالي سواء الفني أو السياسي أو الدراسي. يعني أجمل لحظات الطفولة وأجمل لحظات المراهقة دوزتها في المدينة واستفدت فترة ديال الثمانينات والتسعينات من واحد الحركة فنية كانت يعني مزدهرة بالمدينة خصوصا في دار الشباب. في دار الشباب اللي كان واحد المجال اللي تكونت فيه أنا شخصيا لا في العمل الجماعي ولا في العمل المسرحي وأيضا حتى في الجانب الرياضي لأنني كنت لاعب كرة السلة في اتحاد رياضي شفشاوني وتدرجت في جميع الفئات ديالو. شفشاون هي الملهمة ديال الخيال ديالي هي دائما نقطة الصفر بالنسبة لي ونقطة العودة من البداية. عندي واحد العمل هذا العام طبعا الجزء الثاني ديال بنات لاله منى وللفضاء ديالو الجميل اللي هو الشاون غنصوروا الجزء الثاني ايضا في الشاون والشاون لعبت واحد الدور كبير في نجاح الجزء الاول بحكم ان هذا العمل التلفزيوني تطرق للتقاليد ديال اهل المنطقه ديال الديكور ديالهم الملبس ديالهم ايضا حتى اللهجه جميله جدا. أنا أعتز بانتمائي لهذه المدينة اللي عندها طابع أندلسي عربي وأيضا فيها حتى بعض الملامح ديال الثقافة الأمازيغية لأن باقين حتى أسماء المناطق. شفشاون أصلا كلمة أمازيغية تعني انظر قرن الجبلين فتجمع ما بين الخصوصية الريفية والأندلسية وتعتبر الآن الوجهة المفضلة ديال عدد كبير من السياح المغاربة.